الأخت ساجدة تقول: شيخنا سؤال هواي محيرني، الزواج صحيح قسمة ونصيب لو هو اختيار ومسؤولية؟ أختي المحترمة، القضية هذه قضية حقيقة دقيقة جدا، لكن أهل البيت سلام الله عليهم أجابوا عنها. أمرنا بين أمرين، بمعنى أنه الإنسان في قضية الزواج وفي حتى باقي أمور حياته هو مختار، بالأصل هو مختار، لكن أيضا هذا الاختيار خاضع لقوانين. يعني شلون؟ مثلا على سبيل المثال الله سبحانه وتعالى قال أن اللي يصل رحمه الله يزيد عمره، واللي يقطع رحمه الله ينقص من عمره. فقضية العمر ولو كان بيد الله سبحانه وتعالى، هذا مثال، لكن بالنتيجة الإنسان هو الله سبحانه وتعالى قال له: إذا أنت صلت رحمك أنا أطول عمرك، إذا قطعت رحمك راح عمرك يقصر، وهكذا. إذا الزواج أيضا هو بالحقيقة اختيار، يعني باختيار الإنسان، لكن أيضا خاضع لقوانين، بمعنى أن الإنسان إذا تصرف مثلا بعض التصرفات، قام ببعض الأمور، قد يغير في قضية الزواج. بالنتيجة هو أمر بين أمرين، يعني إحنا لا شك أنه مختارين، إنسان مختار، مرأة مختارة، رجل مختار، لكن أيضا هذا الاختيار واقع تحت سلطة الله سبحانه وتعالى.